كريم علاج التصبغات او النمش ديال الكافيين. غادي ناخذ كمية من القهوة وكمية من الكتان ونضيفوا لها الماء ونغليوها حتى نحصلوا على الجل ديال الكتان بالقهوة او بالكافيين. غادي نصفيوه ونخليوه حتى يبرد، وغادي ندوزو نصيبو شوية النشا على شكل جيل او على شكل كريمة. كتكون عندنا هذه واحد la base ديال l'hydratation، كنضيفها على ديك الكمية ديال القهوة او جيل القهوة. صافي كنجي نضيف عليه جوج الكبسولات ديال la vitamine E، كنضيف عليه معلقه كبيرة ديال زيت اللوز، وكنضيف كذلك واحد شوية يعني نص معلقه صغيرة ديال الحامض اولا ديال خل التفاح. بالنسبة لي انا درت خل التفاح. نضربهم في mixeur وكنحتفظ به في واحد العلبة اللي هي معقمه في الثلاجة. خصو يبقى، ممكن يبقى معاك مده شهر. استعمليه حبيبه على بشره نظيفة، يا اما على شكل ماسك او كريم ليلي تباتي به. بصحتكم، احبكم في الله.